كونك ان انت تتمرن قبل الفطار بنص ساعه ده انسب وقت. الناس الممنوعه ان هي تتمرن قبل الفطار. اكبر غلط ممكن تعمله ان انت تتمرن بعد السحور مباشره التمرين. طيب خلينا متفقين كده ان التمرين بعد الفطار هو افضل حاجه. طيب لو انت شخص مش متاح لك ان انت تتمرن بعد الفطار هتسيب التمرين؟ لا، كونك ان انت بتتمرن قبل الفطار احسن من ان انت ما تتمرنش خالص. بس هنا اختيار الوقت اللي تتمرن فيه قبل الفطار بيكون مهم جدا. كونك ان انت تتمرن قبل الفطار بنص ساعه ده انسب وقت انا شايفه ان انت تتمرن بيه لو انت مش متاح لك ان انت تتمرن بعد الفطار، لان انت هتخلص تمرينك في نص ساعه او ساعه الا تلت بالكتير، ما تزودش عن كده، لان انت هتكون صايم وهيكون الباور بتاعك مش احسن حاجه. بس اول ما تخلص تمرينك هتفطر وتعوض اللي انت فقدته من السوائل، وهتبدا تدخل بسيطة عشان جسمك يبدأ يمتصها بشكل سريع. واكبر غلط ممكن تعمله ان انت تتمرن بعد السحور مباشرة. انت بعد السحور هتلاقي ان انت عندك باور وقادر تتمرن وجسمك تمام، بس انت كده بتعرض جسمك لخطر كبير قوي ان انت بتفضل بعدها مدة كبيرة جدا ما بتدخلش لجسمك اي حاجة حتى مية. طيب وقبل ما نقفل الجزء الخاص بالتمرين في رمضان، عايز اقول لك ان في غلطة كبيرة قوي الناس بتقع فيها في رمضان، وهي اللي بتسبب لهم ان هم ما يتطوروش في رمضان، او يقول لك ان رمضان مستحيل ان انت تتطور فيه او ان انت تعمل مكاسب عضلية. ان الناس دي بتيجي في رمضان وتخفض شدة التمرين بتاعتها، وده في حد ذاته هيخليك ان انت تعمل ستوب. الناس الممنوعه ان هي تتمرن قبل الفطار. طيب لو انت شخص بيجي لك دوخه مستمره، او ان انت عندك ضغط، او عندك انيميا، او عندك سكر، او انت شخص كان عندك بطوله قريبه ونسبه دهونك 5% او اقل من كده، او الناس اللي بتشتغل الصبح وهي صايمه والشغل بتاعها تقيل، او انت تكون نمت ما تصحرتش مثلا، او حصل لك اي ظرف وان انت ما تصحرتش، فلو انت واحد من الناس دي مش مسموح لك ان انت تتمرن قبل الفطار، وتمرينك بعد الفطار هيكون افضل بكتير. تاني حاجه هنتكلم فيها واخر حاجه هي انه طبعا كلنا في رمضان ما بيكونش عندنا وقت، ونومنا ما بيكونش متظبط، ونومنا ما بيكونش احسن حاجه، بس حاول ان انت على الاقل ما تقلش عن 7 ساعات في اليوم، لان جسمك محتاج النوم اكتر من اي حاجه تانية، فلازم على الاقل تنام 7 ساعات. وكده يكون فيديو النهارده خلص، واتكلمت معاك بشكل سريع كده ومبسط، وفهمتك الدنيا بتكون ماشيه ازاي في رمضان، وقلت لك شويه حاجات تعملها وشويه حاجات ما تعملهاش عشان تقدر تحافظ على عضلاتك في رمضان وتطلع باكبر مكاسب من الشهر الكامل. ولو عندك اي استفسار اكتبوا لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. ولو انت ما عملتش سبسكرايب للقناه تقدر تشترك في القناه عشان الفيديوهات الجايه قويه باذن الله. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. سلام.